العالم الجليل والرمز الإسلامي الكبير فضيلة الإمام الأكبر شيخ الجامع الأزهر الدكتور محمد سيد طنطاوي، نريد شهادتك الموجزة في قضايا كثيرة سأعرضها عليك. يا ريت شهادة عن كل قضية منهم في سطرين أو ثلاثة. فوائد البنوك ما يقالش يا أستاذ عمر فوائد البنوك، قول معاملات البنوك. معاملات البنوك. أنا لا أستطيع أن أقول أن كل معاملات البنوك حلال أو حرام، وإنما منها الحلال ومنها الحرام. ولذلك أنا دايما أقول قل لي كيف تتعامل مع البنك، أنا أقول لك الحكم الشرعي العادي. فضيلتك اللي الناس كلهم بيودعوا. أنا عندما مثلا أنا شخصيا عندما أذهب إلى أي بنك من البنوك وأقول له خذ هذا المال فاستثمره لي فيما أحله الله، وما تعطيه لي من أرباح فأنا راضي به، لأني أنا راجل وظيفتي شيخ أزهر ولا نعرف نتاجر. وحتى لو كنت نعرف نتاجر، الناس لو أنا عرفوا أن أنا بنتاجر مش هتسيبني، ولا عنديش وقت علشان خاطر ان انا، فانت وكيل عني وكالة مطلقة في ان تستثمر لي اموالي فيما احله الله. فقال لي هذا المال ان ابقيته عندي لمدة 3 شهور ساعطيك كذا، ان ابقيته لمدة سنة ساعطيك كذا، ان ابقيته لمدة 6 أشهر ساعطيك كذا. في هذه الحالة وانا رضيت بما قاله لي، في هذه الحالة هذه معاملة حلال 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 ولا شيء فيه. امال ايه الحرام؟ هو الحرام طبعا الاستغلال والابتزاز. ان انا افرض عليه مثلا فايدة معينة؟ لا، هو خيرني انا، من حقي ان اقبل ومن حقي ان لا اقبل. طب ما هي معاملات يعني هو كلها كده فضيلة. ايوه تحديد. هو اللي بيقول لك حرام بيقول لك البنوك بتحدد الارباح. فانا بنسأل طب وتحديد الارباح انت زعلان منه ليه؟ يقول ربما البنوك تخسر. نقول له طب يا اخي ما دام انت قلبك رقيق لهذه الدرجه وخايف عليها تخسر، طب ما تسيب لها الارباح وتريح نفسك وتاخد القرشين اللي انت اديتهم لهم. او عندما تخسر البنوك ترفع امرها الى الهيئات القضائيه، وانت ملكي اكثر من الملكيين. هو بيحدد انت من حقك ان تقبل او لا تقبل. وبعد ذلك البنوك التي تحدد الأرباح هي اللي أقرب إلى الإسلام، لأنها هي التي تعرف الإنسان حقه تعريفا قابل للزيادة وقابل لإيه؟ للنقص. تمام. لأنه الشهادات الاستثمار بدأت ب4%، وصلت ل18، خفضت ل16، الآن يمكن وصلت إلى 10. فأنت خايف من التحديد ليه؟ ما هو بيحدد التوفير أيضا فضيلتك. كل معاملة ما دامت فيها إيجاب وقبول ورضا واختيار، وهذه المعاملة ليس فيها ابتزاز وليس فيها ظلم وليس فيها ربا. لأن لو قلنا بأن كل زيادة ربا، كل زيادة ربا، يبقى معنى ذلك قوله تعالى وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، يبقى اللي أحسن منها ربا. لا، ده مثال فعلا يوضح. نعم. طب والحديث الصحيح كان لي على سيدنا جابر بن عبد الله يقول كان لي على رسول الله صلى الله عليه وسلم دين فقضاني وزادني. الله. إذا ليست كل زيادة ربا. الزيادة المصحوبة بالاستغلال وبالابتزاز وبالظلم يبقى هي اللي ربا. بالظبط. طب ما هو البنوك اللي ما بتحددش الأرباح بتدي أرباح، ما قالوش عليها ربا ليه؟ ما هي زيادة. هو كل فيه يقول لك ما تحددش. لا، أنا أقول وقلت وما زلت أقول دي لو لم تكن البنوك بتحدد الأرباح لضاعت أموال الناس، ضاعت. دي كانت طب ما كلهم يتلموا مع بعض كده ويقولوا احنا السنة دي بدل ما بنحدد 6 نحدد 4 في الآخر بقى. طب أين هذا؟ لا، ده لابد من تحديد الأرباح. ليه؟ علشان يعرف كل واحد حقه. ومع كل هذا أنا أقول للإنصاف البنوك التي لا تحدد الأرباح حلال ما دام أنت راضي بهذا، والبنوك التي تحدد الأرباح أيضا حلال.
ولا يوجد نص يقول بأن هذه حرام وهذه أبدا. تحديد الأرباح وعدم تحديد الأرباح لا علاقة له بالحل والحرمة ما دام حصل التراضي في الجهتين. والله انت خايف ان البنوك تخسر لو حددت الأرباح، بلاش يا سيدي تحط عندها وروح لغيرها، لكن ما تقوليش حرام. او كمان انك انت لما دام بتقول لي انه ربما يخسر، طب سيب له الارباح. يعني مسائل الكلام يجب ان يكون بعقل. تمام. تحديد الارباح او عدم تحديده لا علاقة له. فضلتك مع العقل دائما. الله يكرمك.